أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإنني أتقدم إلى إخوان المسلمين بما تيسر من الكلام على شيء من أحكام الحج والأضحية بمناسبة حلول وقت موسميهما، راجيا من الله تعالى أن يجعل عملي خالصا لله موافقا لمرضاته نافعا لعباده مقربا إليه، إنه جواب كريم. والكلام في الحج يتلخص فيما يأتي. أولا، متى فرض الحج وعلى من يكون فريضة. ثانيا، الأحكام المتعلقة بالسفر. ثالثا، من أين يحرم من أراد الحج أو العمرة. رابعا، الأنساك وأفضلها. خامسا، صفة التمتع من ابتداء الإحرام بالعمرة إلى انتهاء الحج بصفة مختصرة. ثالثا، طواف الوداع. رابعا، محظورات الإحرام. ثانيا، حكم فاعل هذه المحظورات. تاسعا، زيارة المسجد النبوي. أما الكلام في الأضحية فيتلخص فيما: أولا، الأضحية تعريفها وحكمها. ثانيا، وقت الأضحية. ثالثا، الذي يضحى به وعمن يجزئ. رابعا، شروط ما يضحى به. خامسا، العروض المكروهة في الأضحية. ثالثا، كيف تذبح الأضحية. رابعا، آداب الزكاة التي تنبغي مراعاتها في الأضحية وغيرها. ثانيا، الذي يمتنع على المضحى. أولا، متى فرض الحج وعلى من يكون فريضة. فرض الحج في السنة 9 من الهجرة أو 10 على أرجح أقوال أهل العلم، لأن فرضه كان بقوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وتلك الآية في قبل سورة آل عمران النازل عام الوفود سنة 90 من الهجرة. وحكمة تأخر فرضه والله أعلم أن مكة زاده الله شرفا كانت قبل تلك السنة تحت سيطرة المشركين من قريش، فليس يتسنى للنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أن يحجوا على وجه الأكمل. وما أمر الحديبية ببعيد. وما أمر عمرة الحديبية ببعيد، فقد صد المشركون رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه سنة 6 من الهجرة عن إتمام عمرتهم. والحج فريضة على كل مسلم بالغ عاقل مستطيع للحج بماله وبدنه. فأما غير البالغ فلا يجب الحج عليه، ولكن يصح منه، وله فيه أجر حج التطوع وإذا بلغ أدى الفريضة، لأن حجه قبل بلوغه حج قبل وقت خطابه به، فهو كما لو أدى صلاة الفريضة قبل وقتها. والعاجز عن الحج بماله كالفقير والرقيق لا يجب عليه الحج، لقوله تعالى: من استطاع إليه سبيلا، وهذا غير مستطيع فلا يجب عليه. وأما العاجز ببدنه فقط، فإن كان عجزه لا يخشى زواله كالكبر والمرض المستمر فإنه يوكل من يحج عنه، وإن كان عجزه يرجى زواله كالمرض الطارئ فإنه ينتظر حتى يشفى منه ثم يحج، فإن مات قبل ذلك
رجع عنه من تركته. ومتى وجب الحج على المسلم وجب عليه المبادرة إلى أدائه، لأن أوامر الله ورسوله إذا لم تكن مقيدة بوقت ولم تكن قرينة على أنها الافتراض فهي على الفور. ولحديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعجلوا إلى الحج يعني الفريضة، فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. رواه أحمد وفي سنده ضعف، لكن القول بالفورية له أدلة عامة تؤيد هذا الحديث. ثانيا الأحكام المتعلقة بالسفر. لما كان الحج لا بد له من السفر، بل هو نفسه سفر، كان من المهم أن نتكلم عن بعض أحكام السفر هنا. فللسفر أحكام تتعلق به، أهمها ما يتصل بالصلاة ويتلخص فيما يلي. أولا في الطهارة، فالمسافر يجب عليه أن يتطهر بالماء إن وجده في وضوئه وغسله، فإن لم يجده تيمم صعيدا طيبا فمسح بوجهه ويديه منه، فيضرب الأرض ضربة واحدة ثم يمسح وجهه كله وكفيه من أطراف أصابعه إلى كوعه وهو مغسل كفه من ذراعه. والمسافر يمسح على كفيه 3 أيام بلياليه، بخلاف المقيم فإنه يمسح يوما وليلة فقط. ثانيا في صلاة الفريضة، والمسافر يصلي الصلاة الرباعية وهي الظهر والعصر والعشاء الآخرة 2 فقط من حين أن يخرج من بلده حتى يرجع إليها، سواء طالت مدة سفره أم قصرت. ثالثا في صلاة المسافر النافلة، فالمسافر يشرع له أن يتطوع بالنوافل كما يتطوع المقيم، فيصلي صلاة الليل والوتر وصلاة الضحى وتحية المسجد وصلاة الكسوف. وللمسافر أن يتطوع في السفر وهو على ظهر مركوبه حيث كان وجهه، وإن لم يكن إلى جهة القبلة. ومن أحكام السفر أنه ينبغي أن يكون مع المسافر رفقة للإيمان، وينبغي أن يكون معه ما يثبت اسمه وعنوانه حتى لا يخفى لو حصل عليه تلف بحادث أو غيره. ومن أحكام السفر أنه لا يجوز للمرأة أن تسافر بدون محرم، ويشترط أن يكون المحرم بالغا عاقلا. الصغير والمجنون لا يكفيان في المحرم، لأنهما لا يستطيعان الدفاع عن أنفسهما فضلا عن غيرهما. وعلى هذا فإذا لم تجد المرأة محرما لم يجب عليها الحج، لأنها لا تستطيع إليه سبيلا. أخي الحاج الكريم، يمكنك الاستماع إلى شرح مفصل من الشيخ للأحكام المتعلقة بالسفر، وذلك في آخر هذا الشريط. ثالثا من أين يحرم من أراد الحج أو العمرة؟ يحرم من أراد الحج أو العمرة من المواقيت التي وقتها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي 5: أحدها ذو الحليفة ويسمى أبيار علي، وهو ميقات أهل المدينة ومن مر به من غيرهم. الثاني الجفة، وهي قرية قديمة خربت فجعل الناس بدلها رابرا، وهي لأهل الشام ولمن مر بها من غيرهم. والثالث ولملم، وهو جبل أو مكان في تهامة ويسمى السعدية، وهو لأهل اليمن ومن مر به من غيرهم. والرابع قرن المنازل ويسمى السيل الكبير، وهو لأهل نجد ولمن مر به من غيرهم. الخامس ذات عرق ويسمى الصليبة، وهي لأهل العراق ولمن مر بها من غيرهم. فمن مر بهذه المواقيت وهو يريد الحج أو العمرة وجب عليه أن يحرم منها، ومن حاباها من طريق الجو أو البحر وجب عليه أن يحرم عند محاذاتها، ولا يجوز له تأخير الإحرام حتى يهبط في المطار أو يرجع في الميناء، لأن هذا من تعدي حدود الله تعالى، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. ومن كان دون هذه المواقيت من مكة أحرم من موضعه، حتى من في مكة يحرمون من مكة إلا للعمرة، ويحرمون من خارج الحرم أي من وراء الأميال من الحج، لقول النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما: اخرج بأختك يعني عائشة من الحرم فلتهل بعمرة.
ومن مر بهذه المواقيت لا يريد حج ولا عمرة، فمن يريد تجارة أو زيارة قريب أو طلب علم أو نحو ذلك لم يجب عليه الإحرام، لأن الحج والعمرة لا يجبان في العمر إلا مرة واحدة، ولا إحرام إلا في حج أو عمرة. رابعا الأنساك وأفضلها. الأنساك ثلاثة: التمتع والقران والإفراد. فالتمتع أن يحرم بالعمرة في أشهر الحج، أي بعد دخول شهر شوال ويفرغ منها ثم يحرم بالحج من عامه. والقران أن يقرن بين الحج والعمرة ويحرم بهما جميعا، أو يحرم بالعمرة وحدها ثم يسرى الحج عليها قبل الشروع في طوافه. والإفراد أن يحرم بالحج وحده، وجمهور العلماء على أن الإنسان مخير بين هذه الأنساك، واختلفوا في الأفضل منها، والصحيح أن الأفضل التمتع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر به أصحابه وحثهم عليه، ولأنه أكثر عملا، لأنه يأتي بأفعال العمرة كاملة وبأفعال الحج كاملة، ولأنه أيسر من غيره لمن قدم مكة في وقت مبكر حيث يتمتع بالحل فيما بين العمرة والحج. ويجب بالتمتع الحج شكران لا جبران، مما يبدأ في الأضحية من شاة أو سبع بدنة أو بقرة يذبحه يوم العيد أو في الأيام الثلاثة بعده، ويفرقه بمنى أو بمكة ويأكل منه. فإن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج لا يتجاوز بهن الأيام الثلاثة بعد العيد، و7 إذا رجع إلى أهله. والقانون كالمتمتع في وجود الهدي أو بدنه. أما المفرد فإنه لا هدي عليه. خامسا صفة التمتع من بدء الإحرام إلى انتهاء الحج. العمرة. أولا إذا أراد أن يحرم بالعمرة اغتسل كما يغتسل لجنابه، وتطيب بأطيب ما يجد في رأسه ولحيته، ولبس إزارا ورداء أبيضين، والمرأة تلبس ما شاءت من الثياب غير أن لا تتفرج بهن. ثانيا ثم يصلي الفريضة إن كان وقت فريضة ليحرم بعدها، فإن لم يكن وقت فريضة صلى ركعتين بنية سنة الوضوء لا بنية سنة الإحرام، لأنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن للإحرام سنة. ثالثا ثم إذا فرغ من الصلاة نوى الدخول في العمرة ويقول لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم عمرة. يرفع الرجل صوته بذلك وتسقيه المرأة، ويسمى الإكثار من التلبية حتى يبدأ بالطواف، فإذا بدأ بالطواف قطعها. راجعا فإذا وصل إلى مكة بدأ بالطواف من حين قدومه، ويقصد الحجر الأسود فيستلمه أي يمسحه بيده اليمنى ويقبله إن تيسر بدون مزاحمة، وإلا أشار إليه ويكبر ثم ينحرف فيجعل البيت عن يساره. فإذا مر بالركن اليماني وهو آخر ركن يمر به بعد ركنه، فإذا مر بالركن اليماني وهو آخر ركن يمر به قبل الحجر استلمه بيد اليمنى إن تيسر بدون تقديم، ويطوف 7 أشواط يرمي الرجل في الأشواط الثلاثة الأولى ويتبع في جميع الطواف. والرمي الإسراع في المشي مع مقاربة الخطى، والاتباع أن يجعل وسط الهدى تحت الإسر الأيمن وطرفيه على عاتقه الأيسر، ويذكر الله ويسبحه في طوافه ويدعو بما أحب في خشوع وحضور قلب، وكلما أتى الحجر الأسود كبر ويقول بين الركن اليماني والحجر الأسود ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأما التقيد بدعاء معين لكل شيء فليس له أصل من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، بل هو بدعة محدثة. خامسا فإذا فرغ من الطواف صلى ركعتين وراء مقام إبراهيم ولو بعد عنه، يقرأ بعد الفاتحة في الأولى قل يا أيها الكافرون، وفي الثانية قل هو الله أحد، ويسمى تخفيف هاتين الركعتين كما جاءت في السنة من أجل أن يدع المكان لمن هو أحق به منه. سادسا ثم يطوف بالصفا والمروة، أي بينهما 7 أشواط يبدأ بالصفا ويختم بالمروة،
والسنة إذا أقبل على الصفا أن يقرأ قول الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله، ليستحضر بذلك أنه إنما يسعى من أجل تعظيم شعائر الله عز وجل، ويفعل على الصفا ويقف مستقبل القبلة رافعا يديه ويذكر الله تعالى ويدعوه. والسنة للرجل أن يسعى بين العلمين الأحمرين سعيا شديدا. سابعا فإذا أتم السعي أكثر من شعر رأسه يؤمه بالتقصير، وتقصر المرأة منه قدر أنمله، وبذلك تمت العمرة وحل من إحرامه فيستمتع بكل ما أحل الله له قبل الإحرام من اللباس والطيب والنساء وغير ذلك. الحج. ألف فإذا كان يوم التروية وهو اليوم الثاني من الحجة أحرم بالحج من مكانه الذي هو نازل فيه، ويفعل عند إحرامه كما فعل عند إحرام العمرة من الغسل والطيب والاستتباب بالإحرام. ثانيا فإذا فرغ من ذلك نوى الدخول في الحج ويقول لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم حجا، يرفع الرجل صوته بذلك وتسبيح المرأة. ويكون يسهر من التلبية حتى يرمي جمرة العقبة في يوم العيد، فإذا شرع في رمي جمرة العقبة في يوم العيد قطع التلبية. ثالثا ثم يخرج إلى منى ويصلي بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر، يقصر الرباعية إلى ركعتين، ولا يجمع بين الظهر والعصر ولا بين المغرب والعشاء، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يجمع بمنى. رابعا فإذا طلعت الشمس من اليوم التاسع قال إذا عرفه فينزل بنمرة إن تيسر له إلى الزوال، وإلا نزل بعرفة. فإذا زالت الشمس صلى الظهر والعصر قصرا وجمعا، ثم تفرغ لذكر الله تعالى ودعائه يستقبل القبلة في ذلك ولو كان الجبل خلفه حتى تغرب الشمس. خامسا فإذا غربت الشمس صار إلى مزدلفة فصلى به المغرب 3 والعشاء 2 ويبيت بها، فإذا صلى الفجر اشتغل بذكر الله ودعائه حتى يسر بالدم. سادسا فإذا أسفر جده صار إلى منى، فإذا وصل إليها بدأ برمي السماء العقبة وهي أقرب الجمرات إلى مكة، ويرميها ب7 حصيات متعاقبات كل حصاة فوق الأنفة قليلا، ويكبر مع كل حصاة بخشوع وتعظيم لله عز وجل. فإذا فرغ من فمها نحر فرجه إن تيسر، ثم حلق رأسه كله أو قصره، والحلق أفضل إن المرأة فتقصر من رأسها أسفل المنى. وبالرمي والحلق أو التقصير يحل من إحرامه التحلل الأول، ويلبس ثيابه ويتطيب ويفعل كل ما أحل الله له قبل الإحرام ما عدا النساء، فإنه لا يحل له ما يتعلق بهن حتى يحل التحلل الثاني. ثم ينزل إلى مكة فيطوف طواف الحج ويسعى بين الصفا والمروة على صفة ما سبق في طواف العمرة وسعيها، إلا أنه لا يغمر في الطواف ولا يتبع، لأنهما عن الجمل والاتباع لا يستعان في عود الطواف أول ما يبدأ. وبالطواف والسعي المسبوقين برمي الجمرة والحلق والتقصير يحل التحلل الثاني، فيحل له كل ما أحل الله له قبل الإحرام حتى النساء. فخلاصة ما يفعل من الأنفاق في يوم العيد ما يلي: رمي جمرة العقبة، نحو الهدي، الحلق والتقصير، الطواف والسعي، والسنة أن يرتبها هكذا، وإن لم يتيسر له فقدم بعضها على بعض فلا حرج، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج. رابعا ويبيت بما ليلة 11 و12. ثانيا ويرمي جمرات الثلاث في هذين اليومين بعد الزواج، يبدأ بالجمرة الأولى وهي أبعد الجمرات عن مكة، فيرميها ب7 حصيات متعاقبات ويكبر مع كل حصاة، فإذا فرغ منها تقدم قليلا عن الزحام ووقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو الله تعالى بما أحب دعاء طويلا، ثم يرمي الجمرة الثانية ويقف بعد هذا الدعاء كما فعل في الأولى سواء، ثم يرمي الجمرة الثالثة وهي جمرة العقبة التي رماها يوم العيد كما رمى الجمرتين قبلها ولا يقف بعد هذا الدعاء. فإذا تم رمي الجمرات الثلاث في اليوم 12 فإن شاء تأخر في منى لليوم 13،
ورمى الجمار فيه بعد الزوال وهو أفضل لأنه فعل النبي صلى الله عليه وسلم وفيه زيادة عمل صالح. وإن شاء تعجل في يومين فخرج من في اليوم 12 قبل الغروب. وينبغي أن نشكر من التشكيل والذكر في تلك الأيام والليالي لقول الله تعالى واذكروا الله في أيام معدودات، وقول النبي صلى الله عليه وسلم أيام التشريع أيام أكل وشرب وذكر لله عز وجل. وبهذا تمت أفعال الحج. بعد هذا المختصر يمكنك الاستماع إلى مزيد من الإيضاح عن كيفية أداء مناسك الحج بعد الشرح المفصل للأحكام المتعلقة بالسفر. ثالثا طواف الوداع. إذا نفر الحاج من منى وانتهت كل أعمال الحج وأراد السفر إلى بلده فإنه لا يخرج حتى يطوف بالبيت للوداع 7 أشواط، لأن النبي صلى الله عليه وسلم طاف للوداع وقال لتأخذوا عني مناسككم، ولأنه صلى الله عليه وسلم قال لا ينفر أحد حتى يكون آخر عهده بالبيت. وعلى هذا فيجب أن يكون هذا الطواف آخر شيء، فلا يجوز البقاء بعده بمكة ولا التفاعل بشيء إلا ما يتعلق بأغراض السفر وحوائجهم كسد الرحل وانتظار الرفقة أو انتظار السيارة إذا كان قد وعدهم في وقت معين فتأخروا عنه ونحو ذلك. فإن كان لغير ما ذكر وجب عليه إعادة الطواف ليكون آخر عهده بالبيت. وهنا ينبه على أمر يفعله بعض الناس حيث ينزلون في ضحى اليوم 12 أو ضحى اليوم 13 من منى فيطوفون للوداع ثم يرجعون إلى منى فيرمون الجمرات بعد الزوال ثم يغادرون إلى بلادهم، وهذا أمر لا يجوز، لأنهم إذا فعلوا ذلك لم يكن آخر عهدهم بالبيت بل كان آخر عهدهم برمي الجمرات، وهذا خلاف ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يجب طواف الوداع على الحائض والنفساء لحديث ابن عباس رضي الله عنهما قال أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحائض متفق عليه. وفي صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت حارت صفية بنت حيي بعدما أفاضت، قالت عائشة فذكرت حيضتها لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحادثتنا هي؟ فقلت يا رسول الله إنها قد كانت أفاضت وطافت في البيت ثم حارت بعد الإفاضة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم فلتنفر والنفساء كالحائض لأن الطواف لا يصح منهما. سابعا محظورات الإحرام. ومحظورات الإحرام هي الأشياء المحرمة في الإحرام بسبب الإحرام وتترقق فيما يأتي. أولا إزالة الشعر من الرأس بحلق أو غيره، وألحق جمهور العلماء به شعر بقية الجسم. ثانيا إزالة الظفر من اليدين أو الرجلين، ألحقه جمهور العلماء بالشعر بجامع الترفه. ثالثا استعمال الطيب بعد الإحرام في البدن أو الثوب أو المقصور أو المشبوك. رابعا لبس القفازين وهما سراب اليدين. خامسا المباشرة للشهوة. وحجة هذه المحظورات الخمسة على التخيير كما ذكره الله تعالى في القرآن في حد الرأس، وقيس عليه الباقي فيخير بين قيام 3 أيام أو إطعام 6 مساكين لكل مسكين نصف صاع أو ذبح شاة، ويفرق الطعام والشاة على المساكين إما في مكة أو في مكان غير المحظور. ثالثا الجماع في الفرج، وإذا وقع الجماع في الحج قبل التحلل الأول ترتب عليه 4 أمور. أولا فساد النسك الذي وقع فيه الجماع، ثانيا وجوب المضي فيه، ثالثا وجوب قضائه من العام القادم، رابعا فدية وهي بدنة ينحرها ويفرقها على المساكين في مكة أو في مكان الجماع. المحظور السابع عقد النكاح وليس فيه فدية، لكن النكاح يفسد سواء كان المحرم الزوج أو الزوجة أو الولي أو وكيله فيه. ثانيا قتل الصيد البري المتوحش وعليه جزاؤه وهو ذبح مثله يفرقه على فقراء الحرم
أو يومه بطعام يفرقه على فقراء الحرم، أو يصوم عن إطعام كل مسكين يوما. وهذه المحظورات الثمانية حرام على كل مسلم ذكرا كان أم أنثى، ويختص الذكر بالمحظورين التاليين: أولا تغطية الرأس بالملاصق، فأما غير الملاصق كالخيمة وسقف السيارة والسنفية فلا بأس به. ثانيا لبس المخيط، وهو كل ما خلق على قدر البدن أو على جزء منه أو عضو من أعضائه كالقميص والسراويل والكفين. فأما الإزار أو الرداء المرقع فلا بأس به، وكذلك لا بأس بلبس الخاتم والساعة ونظارة العين وسماعة الأذن ووعاء النفقة ونحوها. وتختص الأنثى بالمحظور التالي، وهو تغطية الوجه على أي صفة كانت. قال بعض العلماء المحظور عليه النقاب فقط، وهو أن تغطي وجهها بغطاء منقوب لعينيها فيه، والأولى أن لا تغطيه مطلقا. وفكرة هذه المحظورات الخاصة على التقليل كفكرة الخمسة السابقة. ثانيا حكم فاعل محظورات الإحرام. لفاعل المحظورات السابقة ثلاث حالات: الأولى أن يفعل المحظور بلا حادث ولا عذر، فهذا آثم وعليه فدية. الثاني أن يفعله لحاجة، فليس بآثم وعليه فدية. قال الله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فلو احتاج إلى تغطية رأسه من أجل ضرب أو حر يخاف منه جاز له تغطيته وعليه الفدية على التخيير بين ما سبق. الثالثة أن يفعله وهو معذور بجهل أو نسيان أو إكراه أو نوم فلا إثم عليه ولا فدية، لقوله تعالى: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله تجاوز عن أمة الخطأ والنسيان ونسكته عليه. لكن متى زال العذر فعلم بالمحظور أو ذكره أو زال إكراهه أو استيقظ من نومه وجب عليه التخلي عنه أي عن المحظور فورا. تاسعا زيارة المسجد النبوي. المسجد النبوي أحد المساجد الثلاثة التي لا تشد الرحال إلا إليها، وهو المسجد الحرام في مكة، والمسجد النبوي في مدينة، والمسجد الأقصى في القدس. والصلاة في المسجد النبوي خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. ومن أجل هذا تشرع زيارة المدينة للصلاة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، تشرع كل وقت، وليس خاصا في وقت الحج ولا علاقة له بالحج. الحج يكمل بدونه ولا ينقص بتركه، لكن الناس جعلوه مع الحج ليكون السفر لهما واحدا، لا سيما لمن يشق عليه إخراج كل واحد منهما بسفر كأهل الأقطار البعيدة. فإذا دخل المسجد النبوي صلى فيه ما شاء الله، ثم ذهب إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فوقف أمامه وقال: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وإن اتصل على قوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته فلا حرج، ثم يخطو عن يمينه قليلا ليسلم على أبي بكر رضي الله عنه ويقول: السلام عليك يا أبا بكر يا خليفة رسول الله رضي الله عنك وجزاك عن أمة محمد خيرا. ثم يخطو عن يمينه قليلا ليسلم على عمر رضي الله عنه ويقول: السلام عليك يا أمير المؤمنين عمر رضي الله عنك وجزاك عن أمة محمد خيرا. ويسمى أن يخرج إلى مسجد قباء متطهرا فيصلي فيه، وأن يزور البقيع وهو مقبرة المدينة فيسلم على عثمان رضي الله عنه فيقف على قبره ويقول: السلام عليك يا أمير المؤمنين عثمان رضي الله عنك وجزاك عن أمة محمد خيرا. ويسلم على أهل البقيع ويدعوهم بالمغفرة والرحمة. ويخرج إلى أحد فيزور قبر حمزة عن النبي صلى الله عليه وسلم ومن هناك من الشهداء ويترضى عنهم ويدعو لهم بالمغفرة والرحمة. والمرأة لا تزور شيئا من القبور، لا قبر النبي صلى الله عليه وسلم ولا قبر غيره، وليس في المدينة شيء يشرع قصده من المساجد وغيرها دون ما ذكرنا، والله موفق. الأضحية. أولا تعريفها وحكمها. الأضحية ما يبدأ من بهيمة الأنعام أيام عيد الأضحى بسبب العيد تقربا من الله عز وجل، وهو سنة مؤكدة صلى عليها كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. وذهب بعض أهل العلم إلى وجودها
وهو مذهب أبي حنيفة ورواية عن الإمام أحمد. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والأظهر وجوبها فإنها من أعظم شعائر الإسلام، وهو من ملة إبراهيم الذي أمرنا باتباع ملته، وقد جاءت الأحاديث بالأمر بها، ونقاط الوجوب ليس معهم نص. انتهى كلام شيخ الإسلام ابن تيمية. وذكر الأضحية أفضل من الصدقة بثمنها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ضحى ولم يتصدق بثمن الأضحية حتى في عام المجاعة التي أصابت الناس. والأصل في مشروعية الأضحية أن تكون عن الحي، لأن هذا هو الذي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه عليه. أما الأضحية عن الميت فتكون على ثلاثة وجوه: أحدها أن تكون تبعا للحي كما لو ضحى عن أهل بيته ونوى بها الأحياء والأموات، فهذه ربما يكون الأصل فيها تضحية النبي صلى الله عليه وسلم عنه وعن آله، فإن منهم من كان ميتا. الثاني أن يضحي عن الميت استقلالا تبرعا، فقد قال فقهاء الحنابلة: أي قربة فعلها وجعل ثوابها لمسلم نفعه ذلك. والأضحية من القرب، فالنص على خصوص الأضحية عن الميت، لكن من الخطأ ما يفعله كثير من الناس، يضحون عن أمواتهم تبرعا ويتركون أنفسهم وأهليهم الأحياء، حتى ظن كثير من العامة أن الأضحية من خصائص الأموات. فأشد خطأ من ذلك ما يضحى بها عن الميت أول سنة من موته، ويسمونها أضحية الحصة أو أضحية الفتنة، ويرون أنه لا يشترك معه أحد في ثوابها، فإن هذا من البدع التي لا أصل لها. الثالث أن يضحى عن الميت بمقتضى وصيته تنفيذا لها، فتنفذ حسب وصيته بدون زيادة ولا نقص. ثانيا وقت الأضحية من صلاة العيد يوم الأضحى إلى آخر يوم من أيام التشريق. وأيام التشريق ثلاثة بعد يوم العيد، فتكون أيام الذبح 4، ويكون الذبح ليلا والذبح في النهار أفضل، وأفضله يوم العيد ثم ما بعده على التوالي. ولا تصح الأضحية قبل وقتها، ولا تصح أيضا بعده إلا من عذر، كما لو ضاعت الأضحية بعد تعيينها بدون تشريط منه ثم وجدها بعد أيام الذبح. ثالثا الذي يضحى به وعمن يجزئ. الذي يضحى به بهيمة الأنعام، وهو الإبل والبقر والغنم وأمها ومعدها، وأفضلها الإبل ثم البقر ثم الضأن ثم المعد ثم سبع البدنة ثم سبع البقرة، والأفضل من كل جنس أسمنه وأكثره لحما وأكمله خلقة وأحسنه منظرا. وتجر الواحدة من الغنم عن الشخص الواحد، ويجيب سبع البدنة وسبع البقرة عن ما تجر عنه الواحدة من الغنم. ويجوز أن يحدث في الثواب من شاء من المسلمين، سواء كان في وحدة واحدة من الغنم أو سبعا من الإبل أو البقر، لأن الثواب لا حصر له. فقد ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بشاة واحدة عن أمته أو عن من لم يرحم من أمته. رابعا شروط ما يضحى به. يشترط لما يضحى به 4 شروط: أحدها أن يكون ملكا للمضحي غير متعلق به حق غيره، فإن لم يكن ملكا له كالمسروق والمرصود والمملوك بعقد فاسد لم تصح الترجية به. وكذلك إن تعلق به حق الغير كالمظلوم لا تصح الترجية به إلا برضا صاحب الحق. الثاني أن يكون من بهيمة الأنعام، وهو الإبل والبقر والغنم ضأنها ومعدها. الثالث أن تكون الأضحية بالغة من السن الشرعي، بأن تكون جزعا فما فوقه من الضأن، وثنيا فما فوقه من غيره. قال أصحابنا الحنابلة رحمهم الله: الجزع من الضأن ما تم له 6 أشهر، والثني من المعد ما تم له سنة، ومن البقر ما تم له 2، ومن الإبل ما تم له 5 سنين. الرابع أن يكون ما يضحى به سليما من العيوب المانعة من الإجزاء، وهي العور البين، وهو الذي حصل به نسوء العين أو انشقاقها. الثاني العرض البين، وهو الذي لا تستطيع معه معانقة السليمة. الثالث المرض البين، وهو الذي تظهر أعراضه عليها من الضعف والحمى وقلة الرأي. الرابع الهزال الذي زال به نفسها. وهذه العيوب ثابتة بالنفس، فيما رواه مالك في الموطأ عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل ماذا يتقى من الضحايا، فأشار بيده وقال: 4: العرجاء البين ولعها، والعوراء البين عورها،
والمريضة البين مرضها والعشاء التي لا تنقي. قال في المغني: لا نعلم خلافا في أنها يعني هذه العيوب تمنع الإجزاء. ويلحق بهذه العيوب الأربعة ما كان مثلها أو أولى منها بعدم الإجزاء، فلا يضحى بما يأتي. أولا العمياء، فأن العشاء التي لا تبصر في الليل فتجزئ لأنها ليست عورة. ثانيا المشؤومة حتى تفلت، لأن البشر عارض خطير كالمرض البين، فإذا طلقت بال الخطر فإن بقيت بعده مريضة بين المرض لم تجزئ وإلا أجزأت. ثالثا التي بدأت تتولد حتى تنجو، لأن ذلك خطر قد يولد بحياتها فهو كالمرض البين، ويحتمل أن تجزئ إذا كانت ولادتها كالمعتاد، لأن الغالب فيها السلامة، إلا أن يمضي عليها وقت يسقط به اللحم فلا تجزئ. رابعا ما أصابها سبب الموت كالمنخنقة والموقوة والمتوفية وما أكل السبع ونحوها، لأن هذا أشد من العرج البين. خامسا الزنا وهو العاجزة عن نفسه لآها. ثالثا المقطوعة إحدى اليدين أو الرجلين، لأن هذه التي قبلها أولى بعدم الإجزاء من العرجاء. وعلى هذا فتكون العيوب المانعة من الإجزاء في التضحية بالبنونة 10: 4 بالنفس و6 بالقياس. لكن إن حدثت هذه العيوب بغير فعل آدمي بعد أن عينها صاحبها ولم يكن منه تعد ولا تفريط أجزأت لأنها أمانة في يده. خامسا العيوب المكروهة في الأضحية. هناك عيوب تكون في الأضحية لا تمنع التضحية بها ولكنها توجب كراهتها، فتكره التضحية بنار. أولا العرضة وهي التي قطعت أذنها أو قطع قرنها كلا أم بعضا، فأما مفقودة القرن والأذن بأصل الخلقة فلا تكره. ثانيا المقابلة وهي التي شقت أذنها عرضا من الأمام. ثالثا المجابرة وهي التي شقت أذنها عرضا من الخلف. رابعا السرقة وهي التي شقت أذنها طولا. خامسا الحرقة وهي التي سرقت أذنها. ثالثا المسفرة أو المسفرة وهي التي استقتلت أذنها حتى بدا سماكها. رابعا المستأصلة وهي التي ذهب قرنها من أصله. ثامنا البخطاء وهي التي بثقت عينها ولم تبلغ العور البين. رابعا المشيعة أو المشيعة وهي التي تتأخر عن أخواتها من الضعف إذا لم تصل إلى حد يمنع من إجزائها. فهذه 9 من العيبات وردت أحاديث النهي عنها فحملناها على الكراهة، لأن حديث البراء بن عازب رضي الله عنه خرج مخرج البيان والحصر، حيث كان جوابا لما يتقى من الضحايا بلفظ العدد المؤيد بالإشارة، والظاهر أنه كان حال خطبة وإعلان، لأن في بعض ألفاظه قام فيما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال 4 لا تجوز في الأضاحي، وفي رواية لا تجزئ. فلو كان غير هذه العيوب المذكورة مانعا من الإجزاء فذكره النبي صلى الله عليه وسلم بامتناع تأخير البيان عن وقت الحاجة. فالجمع بينهم وبين هذه الأحاديث الواردة في النهي عن هذه المعيبات لا يتأتى إلا على هذا الوجه، بأن نحملها على الكراهة، وحديث البراء على منع الإجزاء. ويتفق بهذه المعيبات المكروهة ما كان مثلها أو أولى منها بالكراهة، فتكره التضحية بمال. أولا البقرة من الإبل والبقر والمعز وهي التي قطع ذنبها أو بعضه، فأما المخلوقة بلا ذنب فلا تكره وغيرها أولى منها. وأما البقاء من الطعام وهي التي قطعت أليتها أو أكثرها فلا تجزئ. ثانيا المقطوع ذكره، فأما الخطي فلا تكره التضحية به لأنه يزداد به كمالا. ثالثا الهفناء وهي التي فقرت ثناياها أو غيرها من أسنانها. رابعا مقطوعة بعض الحلمات الفرع، فإن توقف ضرعها عن شر أو نقص مع سلامة ضرعها لم تكره، لأنه لا دليل على ذلك. وعلى هذا فتكون المعيبات بما يكره 13: 9 بالنفس و4 بالقياس. لكن إن حدثت هذه العيوب بغير فعل آدمي بعد أن عينها صاحبها ولم يكن منه تعد ولا تفريط لم تكره. سادسا كيف تذبح الأضحية؟ تذبح الأضحية كما يذبح غيرها، وذلك بمراعاة الشروط التالية. أولا أن يكون المذكي وهو الذابح أو الناحر من أهل الزكاة، بأن يكون عاقلا مسلما أو كتابيا وهو يهودي أو نصراني، إلا أن علماءنا كرهوا أن يتولى غير المسلم مما يقع قربة كالأضحية. ثانيا أن يقول عند الزكاة بسم الله،
فإن لم يذكر اسم الله لم تحل. ثالثا أن تكون الزكاة بمحدد منه الدم سوى الذكر والعدل. رابعا أن ينهر الدم بقطع والدين وهما العرقان الغليظان المحيطان بالحلقوم، وقيل يشترط قطع الحلقوم وهو نزع النفس، والمني وهو نزع الطعام، والرقبة كلها محل للذبح. لكن السنة أن تكون زكاة الإبل نحرا من أسفل الرقبة، وزكاة غيرها ربحا من أعلاها. سابعا آداب الزكاة التي ينبغي مراعاتها في الأضحية وغيرها. أولا توجيه الذبيحة إلى القبلة، ثانيا نحو الإبل قائمة معقولة يدها اليسرى إن تمكن وإلا فباركها. ثالثا ذبح غير الإبل موزعة على جنبها، ويضع وجهه على عنقها ليتمكن منها، ويكون الإبداء على الجنب الأيسر إن كان أيسر للذابح، وإلا فعلى الأيمن. ولم أجد عن النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من وضع الرجل على العنق، فلم أجد الإمساك بقوام الذبيحة الأربع. وصرح النووي في شرح المهذب أنه يستحب أن لا يمسكها بعد الذبح مانعا لها من الاضطراب. وأبدى بعض المعارفين حكمة في إقبال قوائمها وعدم إمساكها، لأن حركتها تزيد في إنهاء الدم ويخرج من الجسم. رابعا استكمال قطع الحلقوم والمري والوجهين. خامسا الإحسان إلى الذبيحة بعمل كل ما يليق عند الذبح من سهولة الاضطجاع بل من سهولة الإرجاع وإمرار السكين بقوة ونحو ذلك. ويحرم أن يذبحها بآلة كاملة أو نحوها مما يزيد في إيلامها بلا حاجة، وأن يكسر عنقها أو يستقها قبل أن تموت. ثالثا أن يواري السكين عن الذبيحة عند سحها أي فمها. رابعا أن يزيد التكبير بعد قول بسم الله عند ذبح الأضاحي ونحوها مما يقع الأخرى. ثانيا أن يسمي عند ذبح الأضحية منزلة، سواء كانت الأضحية لنفسه أو لغيره، فيقول بسم الله والله أكبر، اللهم هذا عن فلان بن فلان. وأما نفخ ظهر الأضحية وترتيب اسم من هي له كما يفعله كثير من العامة فلا أعلم له أصلا من السنة، وعلى هذا فلا ينبغي فعله. وإن ذبحها ونوى من هي له بدون تسمية أجزاء. تاسعا أن يدعو عند ذبح الأضحية بالقبول، كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يقول بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد. ثامنا الذي يمتنع على المضحي. يجتنب من أراد الأضحية من أخذ شيء من شعره أو أظفاره أو بشرته من دخول شهر الحجة حتى يذبح أضحيته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك. لكن من احتاج إلى أخذ شيء من ذلك مثل أن ينكسر ظفره ويعريه فله قصه، أو يكون في رأسه جرح يحتاج في مداواته إلى قص الشعر منه فلا بأس بقصه، لأنه ليس أعظم من المحرم الذي أباح الله حلق رأسه للأذى. والحكمة من النهي عن أخذ ذلك أنه لما كان المضحي مشابها للمحرم في بعض أعمال النسك وهو التقرب إلى الله بذبح القربان، ورثي بعض أحكامه من تجنب هذه الأشياء، والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وهنا أقف لنبه على مسألة هامة، وهي أن بعض الذين يذهبون إلى المسجد النبوي ينوون بسفرهم إلى المدينة زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم فقط، وهذا سهل منهم. والذي ينبغي أن ينوي الإنسان الوصول إلى المسجد النبوي ليصلي فيه، لأنه إحدى المساجد التي تشد الرحال إليها. كما أن بعض الناس يقفون عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم ويدعون النبي صلى الله عليه وسلم نفسه، والذي يدعو غير الله عز وجل مشرك بالله تعالى سفيه في عقله، لأن الله تعالى يقول ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. والنبي صلى الله عليه وسلم نفسه قد أمره الله تعالى أن يقول قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا، وأن يقول قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، وأن يقول قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إليه. فمن دعا غير الله فإنه مشرك بالله عز وجل، ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. فيا أخي المسلم كيف تدعو غير الله سبحانه وتعالى
وهو لا يملك لك، وهو أي الذي تدعوه سوى الله لا يملك لك ضرا ولا رشدا ولا يملك لك نفعا، وتترك دعاء الله عز وجل الذي يجيب المصطفى إذا دعاه ويكشف السوء. وأسأل الله تعالى أن يوفق إخوان المسلمين لمن يبصره في دينهم حتى يقوم بها على وجه الأخير. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. كما أشرنا في أول الشريط إليك كلام الشيخ عن الأحكام المتعلقة بالسفر مفصلة. الأحكام المتعلقة بالسفر، لما كان الحج لا بد له من السفر بل هو نفسه سفر، كان من المهم أن يتكلم عن بعض أحكام السفر هنا. فالسفر أحكام تتعلق به، أهمها ما يتصل بالصلاة ويتلخص فيما يلي. أولا في الطهارة، فالمسافر يجب عليه أن يتطهر بالماء إن وجده في وضوئه وغسله، فإن لم يجد تيمم صعيدا طيبا فمسح بوجهه ويديه منه، فيضرب الأرض ضربة واحدة ثم يمسح وجهه كله وكفيه من أطراف أصابعه إلى كوعه وهو نصب كفه من ذراعه، وبذلك يكون متطهرا طهارة كاملة لا تنتقل إلا بما تنتقل به طهارة الماء أو بوجود الماء. فإذا حصل على المسافر جنابة ولم يجد الماء تيمم فارتفعت جنابته، فإذا وجد الماء عاد في جنابه ووجب عليه الاغتسال. وإذا أحدث ببول أو غائط ولم يجد الماء تيمم فارتفع حدثه، فإذا وجد الماء عاد حدثه ووجب عليه الوضوء، بحديث الطيب الطيب وضوء المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين، فإذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته. وفي حديث آخر وضوء المسلم بدل وضوء المسلم، رواه أحمد وقال الترمذي حديث حسن صحيح. والمسافر يمسح على خفيه 3 أيام بلياليه، بخلاف المقيم فإنه يمسح يوما وليلة فقط. ثانيا في صلاة الفريضة، والمسافر يصلي الصلاة الرباعية وهي الظهر والعصر والعشاء والآخرة 2 فقط من حين يخرج من بلده حتى يرجع إليها، سواء طالت مدة سفره أم قصرت. وفي صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة، يعني في حجة الوداع، فكان يصلي ركعتين حتى رجعنا إلى المدينة. فقيل لأنس بن مالك رضي الله عنه: أقمتم بها شيئا؟ قال: أقمنا بها 10. وفيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: فرض الله الصلاة حين فرضها ركعتين في الحضر والسفر، فوقفت صلاة السفر وبيت في صلاة الحضر. وفي رواية أخرى له: فرضت الصلاة 2 ثم هاجر النبي صلى الله عليه وسلم ففرضت 4 وفرضت صلاة السفر على الأولى، ولمسلم فوقفت صلاة السفر على الفريضة الأولى. ولم يذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أتم في سفره مرة واحدة، ولا مرة واحدة. ولهذا ذهب كثير من أهل العلم إلى أن قصر المسافر الصلاة الرباعية إلى 2 أمر واجب لا بد منه. وفي صحيح البخاري عن عبد الرحمن بن يزيد قال: صلى بنا عثمان رضي الله عنه بنا
4 ركعات. فقيل ذلك لعبد الله بن مسعود رضي الله عنه فاسترجع، ثم قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمن ركعتين، وصليت مع أبي بكر رضي الله عنه بمن ركعتين، وصليت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بمن ركعتين، فليس حظي من 4 ركعات ركعتان متقبلتان. فكان ابن مسعود رضي الله عنه جعل عثمان رضي الله عنه من المصائب حين استرجع له، وبين أن سنة النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبيه على خلاف، وقد كان عثمان رضي الله عنه يقصر فيهما 6 سنين أو 8 سنين من 3 سنين ثم أتم، كما في صحيح مسلم عنه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم بمن صلاة المسافر، وأبو بكر وعمر وعثمان 8 أو قال 6 سنين، وكان إتمامه لتأويل رآه رضي الله عنه. واختلفت الآثار وأقاويل العلماء في ذلك التأويل. أما إذا صلى المسافر خلف إمام مسلم فإنه يجب عليه الإتمام. وفي صحيح مسلم عن موسى بن سلمة الهلمي قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما كيف أصلي إذا كنت بمكة إذا لم أصلي مع الإمام؟ فقال 2 ركعتين سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم. وفيه أيضا عن نافع قال كان ابن عمر إذا صلى مع الإمام صلى 4، وإذا صلاها وحده صلى 2 ركعتين. ويؤيد ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به، وعموم قوله صلى الله عليه وسلم فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. وأن جمع المسافر بين الظهر أو بين المغرب والعشاء كالسنة حيث كان على رهن الخير، أي حيث كان سائرا، وما في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على رهن الخير، ويجمع بين المغرب والعشاء. أما إذا كان نازلا فالسنة أن لا يجمع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يجمع بهما لأنه كان نازلا، وإن جمع فلا بأس، لا سيما إذا احتاج إلى ذلك لشغل يقضيه أو نوم يستريح فيه. وفي الصحيحين من حديث أبي جحيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من قبة كانت له بالأرض بمكة. قال أبو جحيفة خرج بالهاجرة يعني شدة الحر إلى البقاء فتوضأ ثم صلى الظهر 2 ركعتين والعصر 2 ركعتين الحديث. وفي صحيح مسلم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال جمع النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافرها في غزوة تبوك فجمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء. قال سعيد فقلت لابن عباس ما حمله على ذلك؟ قال أراد أن لا يحرج أمته. والمسلم عن معاذ بن جبل رضي الله عنه نحنه تماما، ومعنى يحرج أمته يوقعها في حرج وضيق. ثالثا في صلاة المسافر النافلة، فالمسافر يشرع له أن يتطوع بالنوافل كما يتطوع المقيم، فيصلي صلاة الليل والوتر وصلاة الضحى وتحية المسجد وصلاة الكسوف. وفي صحيح البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا أعجله السير وأخذ المغرب فيصليها 3 ثم يسلم، ثم قلنا يوده حتى يقيم العشاء فيصليها 2 ركعتين ثم يسلم، ولا يسبح بعد العشاء يعني لا يتنفل حتى يقيم من جوف الليل. وفي الصحيحين عن سعيد بن يسار قال كنت أسير مع عبد الله بن عمر بطريق مكة، فلما خشيت الصبح نظرت فأوفرت ثم لحقته فقال أولكم فأخبرته فقال أليس لك في رسول الله أسوة حسنة؟ قلت بلى والله. قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر على البعير. وفيهما أيضا عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال ما أخبرني أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى إلا أمه فإنها حدثت أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل بيتها يوم فتح مكة فصلى 8 ركعات. وفيهما أيضا عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي 2 ركعتين. وفيهما أيضا من حديث عائشة رضي الله عنها في قصة صلاة الكسوف أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله
لا ينخسفان الموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتموهما يعني منخسفين فابدأوا إلى الصلاة. وهذان الحديثان عامان لم يصف النبي صلى الله عليه وسلم فيهما وقت دون وقت ولا إقامة دون سفر. وفي صحيح البخاري عن جابر بن عبد الله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي التطوع وهو راكب في غير القبلة. وأن التطوع تحتمل الجنس وتحتمل الاستغراق، ويؤيد الثاني أن الأصل بقاء التطوع بالنوافل على مشروعيته حتى يرد دليل على تركه، ولم يرد الدليل على الترك فيما نعلم إلا في راتبة الظهر والمغرب والعشاء. وفي صحيح مسلم عن حفص بن عاصم بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال فحج ابن عمر في طريق مكة قال فصلى لنا الظهر ركعتين ثم أقبل وأقبلنا معه حتى جاء رحله وجلسنا معه، فحانت منه شفاءة نحو حيث صلى فرأى ناسا قياما فقال ما يصنع هؤلاء؟ قلت يسبحون يعني يصلون نافلة. قال لو كنت مسبحا لأتممت صلاتي يا ابن أخي إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله. وذكر مثله عن أبي بكر وعمر وعثمان. ثم قال وقد قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وسبق من حديثه في الجمع بين المغرب والعشاء ما يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يصلي راتبة لهما. والمراد بن عمر رضي الله عنه بقوله لو كنت مسبحا لأتممت، أي لو كنت متطوعا بما تكمل به فريضتي من راتبة لأتممتها، بدليل أنه صح عنه رضي الله عنه أنه كان يتطوع على راحلته ويوتر عليها، ويخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله. ومن تراجم البخاري رحمه الله في صحيحه باب من لم يتطوع في السفر دبر الصلاة وقبلها، وباب من تطوع في السفر في غير دبر الصلاة وقبلها. أما راتبة الفجر فيصليها حضرا وسفرا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر، ولم يكن يدعوهما أبدا، كما في صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها. وفي صحيح مسلم عن أبي قتادة رضي الله عنه أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم فذكر قصة نومهم عن صلاة الفجر حتى طلعت الشمس، وأن النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم فساروا عن مكانهم ثم نزل فتوضأ ثم أذن بلال بالصلاة، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم صلى الغداة فصنع كما يصنع كل يوم. وله نحو من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. وإنما أقلنا الكلام في تطوع المسافر بالنافلة، لأن بعض الناس يرى أن لا تطوع للمسافر مطلقا، وقد تبين مما ذكرنا أن الذي دل عليه الدليل أنه لا يتطوع براتبة الظهر والمغرب والعشاء، وما عدا ذلك من النوافل فذاك على مشروعيته والله موفق. وللمسافر أن يتطوع في السفر وهو على ظهر مركوبه حيث كان وجهه، وإن لم يكن إلى جهة القبلة. وفي صحيح البخاري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي على راحلته نحو المسجد، فإذا أراد أن يصلي المكتوبة يعني الفريضة نزل في السقف والقبلة. ومن أحكام السفر أنه ينبغي أن يكون مع المسافر رفقة للإيمان. ومن أحكام السفر أنه ينبغي أن يكون مع المسافر رفقة للإيمان ودفع الحاجة، فلا ينبغي أن يسافر الرجل وحده إلا لحاجة أو مصلحة دينية للجهاد في سبيل الله ونحوه. وفي صحيح البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس ما في وحدتي ما أعلم ما صار راكب برجل وحده. وينبغي أن يكون معه ما يثبت اسمه وعنوانه حتى لا يسأل حصل عليه فلك بحادث أو غيره. ومن أحكام السفر أنه لا يجوز للمرأة أن تسافر بدون محرم، سواء كان السفر بعيدا أم قريبا، وسواء كان للحج أم لغيره، وسواء كانت شابة جميلة أم عجوزا شوهاء، وسواء كان معها نساء من أقاربها وصاحباتها أم لا، وسواء غلب على الظن سلامتها أم لا، وسواء كان ذلك في طيارة أم في غيرها. وفي الصحيحين من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يقول لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم، ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم،
فقام رجل فقال يا رسول الله إن امرأتي خرجت حاجة وإني استجبت في غزوة كذا وكذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم انطلق فحج مع امرأتك. فأطلق النبي صلى الله عليه وسلم النهي عن سفر المرأة بدون محرم، ولم يقيده بسفر دون سفر، ولا بامرأة دون أخرى، ولا بحال دون حال، ولم يستفسر الرجل عن امرأته، فدل ذلك على العموم وعلى الإطلاق. والمحرم زوج المرأة وكل من يحرم عليه نكاحها تحريما مؤبدا بقرابة أو رضاع أو مسافرة. فالمحارم من القرابة أو الرضاع 7: الأب وإن علا، والابن وإن نزل، والأخ وابنه وإن نزل، وابن الأخت وإن نزل، والعم وإن علا، والخال وإن علا. والمحارم من المسافرة 4: أبو زوج المرأة وإن علا، وابن زوج المرأة وإن نزل، وزوج بنت المرأة وإن نزلت، والرابع زوج أم المرأة وإن علت، بشرط أن يكون قد دخل بها. ويشترط أن يكون المحرم بالغا عاقلا، فالصغير والمجنون لا يكفيان المحرم، لأنهما لا يستطيعان الدفاع عن أنفسهما فضلا عن غيرهما. وعلى هذا فإذا لم تجد المرأة محرما لم يجب عليها الحج، لأنها لا تستطيع إليه سبيلا. وأخيرا إليك هذا الشرح التفصيلي عن كيفية أداء مناسك الحج. الإحرام بالحج: إذا كان يوم التروية وهو اليوم الثاني عند الحجة أحرم من يريد الحج بالحج من مكانه الذي هو نازل فيه، ولا يمكن أن يذهب إلى المسجد فيحرم منه، لأن ذلك لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه فيما نعلم. وفي الصحيحين من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم أكلوا حلالا حتى إذا كان يوم التروية فأهلوا بالحج الحديث. والمسلم عنه رضي الله عنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أحللنا أن نحرم إذا توجهنا إلى منى فأهلنا من الأبطح، وإنما أهلوا من الأبطح لأنه كان ما كان موجودهم. ويفعل عند إحرامه بالحج كما يفعل عند إحرامه بالعمرة، فيغتسل ويتطيب ويصلي سنة الوضوء ويهل بالحج بعدها. وصفة الإفراد والتلبية بالحج كصفتهما في العمرة، إلا أنه في الحج يقول لبيك حجا بدل لبيك عمرة. ويشترط أن محل حيث حدثني إن كان خائفا من عائد يمنعه من إتمام نسكه، وإلا فلا يشترط. الخروج إلى منى ثم يخرج إلى منى ويصلي لها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر قصرا معيدا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم فعل كذلك. وفي صحيح مسلم عن جابر رضي الله عنه قال فلما كان يوم التروية توجهوا إلى منى فأهلوا بالحج، وركب النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر. وفي صحيح البخاري من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين، وأبو بكر وعمر وعثمان سبا من خلافته، ولم يكن صلى الله عليه وسلم يجمع في منى من بين الصلاتين في الظهر والعصر أو في المغرب والعشاء، ولو فعل ذلك لنقل عنه كما نقل جمعه في عرفة ومزدلفة. ويقصد أهل مكة وغيرهم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بالناس في حجة الوداع في هذه المشاعر ومعه أهل مكة، ولم يأمرهم بإتمام، ولو كان الإتمام واجبا عليهم لأمرهم به كما أمرهم به عام الفتح حين قال لهم أتموا يا أهل مكة فإنا قوم صف. الوقوف بعرفة: فإذا طلعت الشمس من اليوم التاسع سار من منى إلى عرفة فنزل بنمرة إلى الزوال إن تيسر له، وإلا فلا حرج عليه، لأن النزول بنمرة سنة لا واجب. فإذا زالت الشمس صلى الظهر والعصر ركعتين يجمع بينهما جمع تقديم كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. ففي صحيح مسلم من حديث جابر رضي الله عنه قال وأمر يعني النبي صلى الله عليه وسلم بقبة من شعر تضرب له بنمرة، فسار رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى عرفة فوجد القبة قد ضربت له بنمرة، فنزل بها حتى إذا زاغت الشمس أمر بالقصواء فرشيت له، فأتى ابن الوادي فخطب الناس ثم أذن ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر ولم يصل بينهما شيئا، ثم ركض حتى أتى الموقف فجعل بطن ناقته القصواء إلى الصخرات وجعل حبل المشاة بين يديه واستقبل القبلة فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس. الحديث.
والقصر والجمع في عرفة لأهل مكة وغيرهم، وإنما كان كما جمع التصميم ليتفرع الناس للدعاء ويقف الناس على منازلهم، فالسنة للحاج أن يتفرع في آخر يوم عرفة للدعاء والذكر والقراءة، ويحرص على الأذكار والأدعية الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم، فإنها من أجمل الأدعية وأنفعها. فيقول: اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، اللهم لك صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي، وإليك ربي مآبي، ولك ربي تراثي، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ووسوسة الصدر وشتات الأمر، اللهم إني أعوذ بك من شر ما تجيء به الريح، اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي، لا يخفى عليك شيء من أمري، أنا البائس الفقير المستغيث المستجيب، الوجل المشفق المكذب المعترف بذنوبي، أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهاء المذنب الذليل، وأدعوك دعاء الخائف الضرير من خضعت لك رقبته وفعلت لك عيناه وذل لك جسده ورغم لك أنفه، اللهم لا تجعلني بدعائك ربي شقيا، وكن بي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري، اللهم اني اعوذ بك من شر ما يلج في الليل وشر ما يلج في النهار وشر ما تهب به الرياح وشر دوائق الدهر، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنك أنت الغفور الرحيم، اللهم إني أعوذ بك من جهل البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شنافة الأعداء، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلع الدين وغلبة الرجال، وأعوذ بك أن يرد إلى أرض العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم ومن شر فتنة الغنى، وأعوذ بك من فتنة الفقر، اللهم اغفر عني خطاياي كما الثلج والبرد، ونقي قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. الدعاء يوم عرفة خير الدعاء، قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وإذا لم يحب الأدعية الواردة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا بما يعرف من الأدعية المباحة، ودعا بما يريد لنفسه من الدنيا والآخرة، وينبغي أن يكون حال الدعاء مستقبل القبلة، وإن كان الجبل خلفه أو يمينه أو شماله، لأن السنة استقبال القبلة ويرفع يديه، فإن كان في إحداهما مانع رفع السنة، في حديث أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم بعرفات فرفع يديه يسوع فمالت به ناقته فسقط حطامها فتناول الحطام بإحدى يديه وهو رافع يده الأخرى، رواه النسائي. ويظهر الافتقار والحاجة إلى الله عز وجل، ويلح في الدعاء ولا يستطيع الإجابة، ولا يعتني في دعائه بأن يسأل ما لا يجوز شرعا أو ما لا يمكن قدرا، فقد قال الله تعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. وليتجنب أكل الحرام، فإن أكل الحرام من أكبر موانع الإجابة، وفي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، الحديث وفيه: ثم ذكر الرجل يطيل السفر أسعد أغبر يمد يديه إلى السماء: يا ربي يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنه يستجاب لذلك. فقد استدعى النبي صلى الله عليه وسلم إجابة أن يتغذى بالحرام ويلبس بالحرام مع توفر أسباب القبول في حقه، وذلك لأنه يتغذى بالحرام. وإذا تيسر له أن يقف في موقف النبي صلى الله عليه وسلم عند السفرات فهو أفضل، وإلا وقف فيما يتيسر له من عرفة. فعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نحرتها هنا ومن كلها منحر فانحروا في رحالكم، ووقفتها هنا وعرفة كلها موقف، ووقفتها هنا وجمع يعني مزدلفة كلها موقف، رواه أحمد ومسلم. ويجب على الواقف بعرفة أن يتأكد من حدودها، وقد نصبت عليها علامات يجدها من يتقلبها، فإن كثير من الحجاج يتهاون جدا فيقفون خارج حدود عرفة جهلا منهم وتقليد لغيرهم، وهؤلاء الذين وقفوا خارج حدود عرفة ليس لهم حج، لأن الحج عرفة. لما روى عبد الرحمن بن يعمر أن أناسا من أهل نجد أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف بعرفة فسألوه، فأمر منادي الحج عرفة،
من جاء ليلة جمع قبل طلوع الفجر فقد أدرك. أيام من 3 أيام، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، وأردف رجلا من يديه رواه 5. ويجب العناية بذلك والتأكد من حدود علامات عرفة، لأنه مهم جدا حتى يتيقن الإنسان أنه داخل حدودها. ومن وقف بعرفة نهارا وجب عليه البقاء إلى غروب الشمس، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وقف إلى الغروب وقال لتأخروا عن مناسككم، ولأن الدفع قبل الغروب من أعمال الجاهلية التي جاء الإسلام بمخالفتها. ويمتد وقت الوقوف بعرفة إلى طلوع الفجر يوم العيد، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من جاء ليلة جمع قبل طلوع الفجر فقد أدرك. فإن طلع الفجر يوم العيد قبل أن يقف بعرفة فقد فاته الحج. فإن كان قد اشترط في ابتداء إحرامه: إن حدثني حادث فنحل حيث حدثني، تحلل من إحرامه ولا شيء عليه. وإن لم يكن اشترط فإنه يتحلل بعمرة ويذهب إلى الكعبة ويطوف بالبيت ويسعى بين الصفا والمروة ويحلق. وإن كان معه هدي ذبحه، فإذا كان العام القادم قضى الحج الذي فاته وأهدى هديا. فإن لم يجد صام 10 أيام 3 في الحج و7 إذا رجع إلى أهله. لما روى مالك في الموطأ أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أمر أبا أيوب وهبار بن الأسود حين فاتهما الحج فأتى يوم النحر أن يحلا بعمرة ثم يرجع حلالا ثم يحج عاما قابلا ويهديها. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجع إلى أهله. المبيت من مزدلفة، ثم بعد الغروب يدفع الواقف بعرفة إلى مزدلفة فيصلي بها المغرب والعشاء، يصلي المغرب 3 والعشاء 2. وفي الصحيحين عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: دفع النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة فنزل الشعث فبال ثم توضأ والمسح والوضوء. فقلت: يا رسول الله الصلاة؟ قال: الصلاة أمامك. فجاء المزدلفة فتوضأ فأسرع الوضوء، ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب، ثم أناق كل إنسان بعيره في منزله، ثم أقيمت العشاء فصلاها. فالسنة للحاج أن لا يصلي المغرب والعشاء إلا بمزدلفة ابتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا أن يخشى خروج وقت العشاء بمنتصف الليل، فإنه يجب عليه أن يصلي قبل خروج الوقت في أي مكان كان. ويجوز بمزدلفة ولا يحيي الليل بصلاة ولا غيرها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعل ذلك. وفي صحيح البخاري من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجنب أو بمزدلفة ولم يسبح بينهما شيئا ولا على إثر كل واحدة منهما. وفي صحيح مسلم من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى مزدلفة فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما شيئا، ثم اضطجع حتى طلع الفجر. ويجوز للضعافة من الرجال والنساء أن يبدأوا من مزدلفة بليل في آخره. ويجوز للضعافة من الرجال والنساء أن يدفعوا من مزدلفة في آخر الليل، لما في صحيح مسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بعث بي رسول الله صلى الله عليه وسلم بسحر من جمع في ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يقدم ضعفة أهله فيقفون عند المسجد الحرام بمزدلفة بليل ويذكرون الله ما بدا لهم ثم يدفعون، فمنهم من يقدم ممن لصلاة الفجر ومنهم من يقدم بعد ذلك، فإذا قدموا رموا الجمرة. وكان ابن عمر يقول: أرخص في أولئك رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما من ليس ضعيف ولا تابع لضعيف فإنه يبقى بمزدلفة حتى يصلي الفجر اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: استأذنت السودة رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة مزدلفة تدفع قبله وقد لحقنت الناس، وكانت امرأة سبقة فأذن لها رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبسنا حتى أصبحنا فدفعنا بدفعه. ولا أن أكون استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما استأذنت السودة فأكون أدفع ولا أن أكون استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما استأذنت السودة فأكون أدفع بإذنه وأحب إلي من مفروح به. وفي رواية أنها قالت: فليتني كنت استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما استأذنت السودة. فإذا صليت دعاء المسأل الحرام
فاستقبل القبلة فوحد الله وكبره وهلله ودعا بما أحب حتى يسر الرجال، وإن لم يتيسر له الذهاب إلى المسأل الحرام دعا في مكانه لقول النبي صلى الله عليه وسلم: وقفتها هنا وجنة كلها موقع. السير إلى منى والنزول فيها. ينصرف الحاج المقيمون بمزدلفة تقربوا إلى الشمس عند الانتهاء من الدعاء والذكر. وإذا وصل الحاج إلى منى عمل ما يأتي: أولا رمى جمرة العقبة، وهو جمرة الكبرى التي تلي مكة في منتهى منى، فيلقط 7 حصيات مثل حصى الخدر أكبر من الحنة قليلا، ثم يرمي بهن الجمرة واحدة من بعد الأخرى، ويرمي من باقي الوادي إن تيسر له، ويدعو الكعبة عن يساره ومن عن يمينه، لحديث ابن مسعود رضي الله عنهما أنه انتهى إلى الجمرة الكبرى فجعل البيت عن يساره ومن عن يمينه، ورمى ب7 وقال: هكذا رمى الذي انزلت عليه سورة البقرة، متفق عليه. ويكبر مع كل حصاد فيقول: الله أكبر، ولا يجوز ذم بحصاد كبيرة ولا بالخفاف والنعام، ويرمي خاشعا خاضعا مكبرا لله عز وجل، ولا يفعل ما يفعله كثير من الجهال من الصياح واللغط والسب والشتم، فإن رمي الجمال من شعائر الله، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما جعل الطواف بالبيت وبالصفا والمروة ورمي الجمال لإقامة ذكر الله، ولا ينتهي إلى الجنة بعنف وقوة ويؤذي إخوانه المسلمين أو يضرهم. ثانيا: إن بعض الجنة يذبح الهدي إن كان معه هدي أو يشتريه فيذبحه، وقد تقدم أو يشتريه فيذبحه. ثالثا: ثم بعد ذبح الهدي يحلق رأسه إن كان رجلا أو يقصره، والحلق أفضل، لأن الله تعالى قدمه في قوله: محلقين رؤوسكم ومقصرين، ولأنه فعل النبي صلى الله عليه وسلم. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى منى فأتى الجمرة فرماها، ثم أتى منزله بمنى ونحر، ثم قال للحلاق: خذ، وأشار إلى جانبه الأيمن ثم الأيسر، ثم جعل يعطيه الناس، رواه مسلم. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم دعا للمحلقين بالرحمة والمغفرة 3 وللمقصرين مرة، ولأن الحلق أبلغ تعظيم لله عز وجل، حيث يلقي به جميع شعر رأسه، ويجب أن يكون الحلق والتقصير شاملا لجميع الرأس، لقوله تعالى: محلقين رؤوسكم ومقصرين. والفعل المضاف إلى الرأس يشمل جميعا، ولأن حلق بعض الرأس دون بعض منهي عنه شرعا، لما في الصحيحين عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن القزع، فقيل لنافع إن القزع قال: أن يحلق بعض رأس الصبي ويترك بعض. وإذا كان القزع منهي عنه لم يصح أن يكون قربة إلى الله عز وجل، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم حلق جميع رأسه تعبدا لله عز وجل، وقال: لتأخذوا عني مناسككم. وأما المرأة فبقصد من أطراف شعرها بقدر أنملة فقط. وإذا فعل ما سبق حل له جميع محظورات الإحرام ما عدا النساء، فيحل له الطيب واللباس وقص الشعر والأظافر وغيرها من المحظورات ما عدا النساء، لقول عائشة رضي الله عنها: كنت أطيب النبي صلى الله عليه وسلم لإحرامه قبل أن يحرم، ولحرمه قبل أن يطوف بالبيت، متفق عليه واللفظ لمسلم. وتلف له: كنت أطيب النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يحرم، ويوم النحر قبل أن يطوف بالبيت، وطيب فيه مثل. ولا يتوقف الحل على فعل هذه الأشياء كلها، بل إذا رمى الجمرة وحلق أو قصر حل له كل شيء من محظورات الإحرام إلا النساء. رابعا: الطواف بالبيت وهو طواف الزيارة والإفاضة، وقوله تعالى: ثم يقضوا تفتهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. وفي صحيح مسلم عن جابر رضي الله عنه في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثم ركب فأفاد إلى البيت فصلى بمكة الظهر، الحديث. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: حججنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأفضنا يوم النحر، الحديث، متفق عليه. وإذا كان متمتعا أتى بالسعي بعد الطواف، لأن سعيه الأول كان بالعمرة، ولازمه الإسلام بسعي الحج. وفي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: فطاف الذين كانوا أهلوا بالعمرة بالبيت وبين الصفا والمروة، ثم حلوا ثم طافوا طوافا آخر بعد أن رجعوا من حجهم. وأما الذين جمعوا الحج والعمرة فإنما طافوا طوافا واحدا. وفي صحيح مسلم عنها أنها قالت:
ما أتم الله حق امرئ ولا عمرته لم يقف بين الصفا والمروة. ذكره البخاري تعليقا. وفي صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ثم أمرنا يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم عشية التروية أن نهم بالحج، فإذا فرغنا من المناسك جئنا فطفنا بالبيت وبالصفا والمروة وقد تم حجنا وعلينا هدي. ذكره البخاري في باب ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. وإن كان مفردا أو قارنا، فإن كان قد سعى بعد طواف القدوم لم يعد السعي مرة أخرى، لقول جابر رضي الله عنه لم يطف النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه بين الصفا والمروة إلا طوافا واحدا طوافه الأول، رواه مسلم. وإن كان لم يسعى وجب عليه السعي، لأنه لا يتم الحج إلا به كما سبق عن عائشة رضي الله عنها. وإذا طاف طواف الإفاضة وسعى للحج بعده أو قبله إن كان مفردا أو قارنا فقد حل التحلل الثاني وحل له جميع المحظورات، لما في الصحيحين عن ابن عمر رضي الله عنهما في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم قال: ونحر هديه يوم النحر وأفاض فطاف البيت ثم حل من كل شيء حول منه. والأفضل ترتيب هذه الأعمال شمالي: 1 رمي جمرة العقبة، 2 رمي ذبح الهدي، 3 الحلق أو التقصير، 4 الطواف، ثم السعي إن كان متمتعا أو كان مفردا أو قارنا ولم يسعى مع طواف القدوم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم رتبها هكذا وقال: لتأخذوا عن مناسككم، فإن قدم بعضها على بعض فلا بأس، في حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قيل له في الذبح والحلق والرمي والتقييم والتأخير فقال: لا حرج، متفق عليه. وللبخاري عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل يوم النحر بمنى فيقول: لا حرج، فسأله رجل فقال: حلقت قبل أن أذبح، قال: اذبح ولا حرج. وقال: رميت بعد ما أنسيت، قال: لا حرج. وفي صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن تحريم الحلق على الرمي، وعن تحريم الذبح على الرمي، وعن تحريم الإفاضة على الرمي، فقال: ارمي ولا حرج. قال: فما رأيته سئل يومئذ عن شيء إلا قال: افعلوا ولا حرج. وإذا لم يتيسر له الطواف يوم العيد جاز تأخيره، والأولى أن لا يتجاوز به أيام التشريق إلا من عذر كمرض وحيض ونفاس. المبيت بمنى ورمي جمرات أيام التشريق: ينقل الحاج في منى بقية يوم العيد وأيام التشريق ولا يريها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينكث فيها هذه الأيام والليالي. ويظنه المبيت في منى ليلة 11 وليلة 12 وليلة 13 إن تأخر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم بات فيها وقال: لتأخذوا عن مناسككم. ويجوز ترك المبيت لعذر يتعلق بمصلحة الحج أو الحجاج، لما في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه استأذن النبي صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمسجد ليالي منى من أجل استقايته فأذن له. وعن عاصم بن عدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لرعاة في البيتوتة عن منى. الحديث رواه الخمسة وصححه الترمذي. ولم جمرات الثلاثة في كل يوم من أيام التشريق، كل واحدة ب7 حصيات متعاقبات، يكبر مع كل حصاة ويرميها بعد الزواج، فيرمي الجمرة الأولى التي تلين إلى الخير، ثم يتقدم فيسجد فيقوم مستقبل القبلة قياما طويلا ويدعو رافعا يديه، ثم يرمي الجمرة الوسطى ثم يأخذ ذات الشمال فيسجد فيقوم مستقبل القبلة قياما طويلا فيدعو وهو رافع يديه، ثم يرمي جمرة العقبة فينصرف ولا يقف للدعاء بعدها. هكذا رواه البخاري عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. وإذا لم يتيسر له طول القيام بين الجماع فوقف بقدر ما يتيسر له ليحصل له إحياء هذه السنة التي تركها أكثر الناس إما جهلا أو تهاونا. ولا ينبغي ترك هذا الوقوف فتضيع السنة، فإن السنة كلما أضيعت كان فعلها أوكب لحصول فضيلة العمل ونشر السنة بين الناس.
والرمي في هذه الأيام أيام التشريق لا يجوز إلا بعد زوال الشمس، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرمي إلا بعد الزوال، وقد قال لتأخذوا عني مناسككم. فعن جابر رضي الله عنه قال رمى النبي صلى الله عليه وسلم الجمرة يوم النحر ضحى، وأما بعد فإذا زالت الشمس. رواه مسلم. وهكذا كان الصحابة رضي الله عنهم يفعلون. ففي صحيح البخاري أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سئل متى أرمي الجمار؟ قال كنا نتحين فإذا زالت الشمس رمينا. ولو كان رمي الجمرات في أيام التشريق قبل الزوال جائزا لفعله النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه أيسر للأمة. وما خير النبي صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فلما لم يختر الأيسر وهو الرمي في أول النهار علم أنه إثم. وإذا رمى الجمار في اليوم 12 فقد انتهى من واجب الحج، فهو بالخيار إن شاء بقي حينا لليوم 13 ورمى الجمار بعد الزوال، وإن شاء نفر منها، لقول الله تعالى فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. والتأخر أفضل لأنه فعل النبي صلى الله عليه وسلم، ولأنه أكثر عملا من حيث يحصل له النبي في ليلة 13 ورمي الجمار من يومه. لكن إذا غربت الشمس في اليوم 12 قبل نفره من منى فلا يتعجل حينئذ، لأن الله سبحانه قال ومن تعجل في يومين، غير التعجل في اليومين ولم يطلق، فإذا انتهى في اليومان فقد انتهى وقت التعجل، واليوم ينتهي بغروب الشمس. وفي الموطأ عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يقول من غربت له الشمس من أوسط أيام التشريق وهو بمنى فلا ينفر حتى يرمي الجمار من الغد. لكن إن كان تأخره إلى الغروب بغير اختياره مثل أن يتأهب للنهر ويسد رحله فيتأخر خروجه من منى بسبب زحام السيارات أو نحو ذلك فإنه ينفر ولا شيء عليه ولو غابت الشمس قبل أن يخرج من منى. وهنا أقف قليلا لننبه على خطأ فهمه بعض الناس، وهو قوله تعالى فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، حيث ظنوا أن اليوم الثاني هو اليوم 11، وظنوا أن اليوم الأول هو يوم العيد، وليس الأمر كذلك، وإنما اليومان هما اليوم 11 واليوم 12. الاستنابة في الرمي. رمي الجمار نسك من مناسك الحج وجزء من أجزائه، فيجب على الحاج أن يقوم به بنفسه إن استطاع إلى ذلك سبيلا، سواء كان حجه فريضة أم نافلة، لقول الله تعالى وأتموا الحج والعمرة لله. فالحج والعمرة إذا دخل فيهما الإنسان وجب عليه إتمامهما وإن كان نفلا، ولا يجوز للحاج أن يوكل من يرمي عنه إلا إذا كان عاجزا عن الرمي بنفسه لمرض أو كبر أو صغر أو نحوها، فيوكل حينئذ من يثق بعلمه ودينه فيرمي عنه، سواء لقط الموكل الحصى وسلمها للوكيل أو لقطها الوكيل ورمى بها عن موكله. وكيفية الرمي في الوكالة أن يرمي الوكيل عن نفسه أولا 7 حصيات ثم يرمي عن موكله بعد ذلك، فيعينه بالنية فقط أو بالنية واللفظ جميعا. الرمي في الليل. الأفضل للإنسان أن يرمي الجمرات في النهار، فإن كان يخشى من الزحام فإنه لا بأس أن يرميها ليلا، وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم وقف ابتداء الرمي ولم يوقف انتهاءه، فدل هذا على أن الأمر في ذلك واسع. ومن شاهد أحوال الناس الليل وشاهد ما يجدونه من المشقة والتعب في كونهم يرمون جميعا في منتصف يوم واحد أو في نفس يوم واحد، علم أن القول بجواز الرمي ليلا لا بد منه، بما في ذلك من التيسير على المسلمين في أمر لم ترد السنة بخلافه. طواف الوداع. إذا نفر الحاج من منى وانتهت جميع أعمال الحج وأراد السفر إلى بلده فإنه لا يخرج حتى يطوف بالبيت للوداع 3 أشواط، لأن النبي صلى الله عليه وسلم طاف للوداع وقال لتأخذوا عني مناسككم، ولأنه صلى الله عليه وسلم قال لا ينفر أحد حتى يكون آخر عهده بالبيت. وعلى هذا
ويجب أن يكون هذا الطواف آخر شيء، فلا يجوز البقاء بعده بمكة ولا التساهل بشيء إلا ما يتعلق بأغراض السفر وحوائجه كشد الرحل وانتظار الرفقة أو انتظار السيارة إذا كان قد وعدهم في وقت معين فتأخروا عنه ونحو ذلك. فإما قام لغير ما ذكر وجب عليه إعادة الطواف ليكون آخر عهده بالبيت. وهنا ينبه على أمر يفعله بعض الناس، حيث ينزلون في ضحى اليوم 12 أو ضحى اليوم 13 من منى فيطوفون بالوداع ثم يرجعون إلى منى فيرمون الجمرات بعد الزوال ثم يغادرون إلى بلادهم، وهذا أمر لا يجوز، لأنهم إذا فعلوا ذلك لم يكن آخر عهدهم بالبيت بل كان آخر عهدهم برمي الجمرات، وهذا خلاف ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يجب طواف الوداع على الحائض والنفساء، في حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه استثنى عن الحائض متفق عليه. وفي صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: حارت صفية بنت خويلد بعدما أفاضت. قالت عائشة: فذكرت حيضتها لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحادثتنا هي؟ فقلت: يا رسول الله إنها قد كانت أفاضت وطافت في البيت ثم حارت بعد الإفاضة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فلتمتر والنفساء كالحائض، لأن الطواف لا يصح منهما. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.